صدقة أو نسك فصل لربك وانحر إن شانئك فإذا أمنتم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا أمنتم فمن تمتع فإذا أمنتم فمن تمتع أنتم عابدون بالعمرة ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم ولا تعلقوا تعبدون ما عبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن منكم مريضا أو به أذى ورأيت الناس يدخلون من رأسه أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر فإذا أمنتم فمن تمتع بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا فمن لم يجد فصيام 3 أيام